صباح الخير. واش les amis فين بخير؟ صحة، نتمنى تكون اموركم بخير وعلى خير. لقيتونا دابا غادي ننزلو ان شاء الله نفطرو ونمشيو l'événement ديال سيمو لايف. اللهم يسر وغنصور لكم كلشي ان شاء الله. شوف عليكم. اخوان، حنا راه غادي متجهين ان شاء الله لل complexe. مازالنا تقريبا واحد 5 دقائق. Normalement عندي ال retard، كان خصني نكون تما مع ديك جوج 8:30، mais bon فيها خير. راكم عارفين مع هاد البرد هذا تتجر ما تبزر، الله يسامح. واش الخوت، حنايا راه وصلنا، هو راه كاين الصف، نشدو النوبة ديالنا وندخلو ان شاء الله. Nice. كنتسناو دابا باش ناخدو les bracelets ديالنا. اخواني، بعد ما دخلنا حنايا في l'accueil، عطاونا هاد ال sachet فيها drapeau باش نشجعو المنتخب وقرعة الماء. Côte d'Ivoire. صباح الخير عليكم. ليوكاليس، وفيقوا معايا، والله ما غادي تفيقوا معايا، والله لا، والله ما فايقين بالله، لا ما فايقين. غنقول يو غتقولوا كان واش معايا ولا معايا؟ يو باردة يو. عطيوني وحده مزيانه ونبداو، والله نبداو بالله. يو، يا سلام عليكم، صباح الخير عليكم. انا فرحان بزاف جيتو كلكم تشاركوا معنا واحد الفرحة ديال واحد الحلم بدا هذه سنين اللي هو يوكان، وجيتوا اليوم باش تحتفلوا معنا بعيد الميلاد. Individual, success can be destination and a journey. Because I think success is a series of destinations. It's not a final destination. Success is not final. Failure is not failure. لا اللي ما قتلت تسلم. And what doesn't kill you makes you stronger. و كل واحد عاوتاني وشنو، ولكن حنايا as YouCan بداك الحماس اللي عطيتيونا وبداك ال mindset ديال tech entrepreneur, we have very audacious goals. As I mentioned, there are some goals that are internal, that are irrelevant to you, that we here, we want to go fast and together حيت industry requires it. So we work fast, we strategize, we align fast, we push, but we do it as a team. And I want to take the opportunity of the team to thank Mohamed Ghizani, our initial founder, مول الفكرة, one who owned the vision and who thought about building the right team. شافنا كلنا جمعنا هنايا وشاف معنا هذا ال vision ديالو، وحنا كنا في ديك ال mission together. شكرا سي سريعة، شكرا شكرا. شكرا لكم، شكرا لكم. Okay. Thank you for your attention. عطوكم تصفيقات على قدر. معليش معليش معليش. Test, test. Parfois, شباب، صباح بخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي شباب الصباح هذا 21 29 بلاصه، تبارك الله عليكم الشباب. اول حاجة كنشكركم نتوما الاولين انكم جيتوا. انا تنصفق لكم الناس كاملين اللي صفقوا ديال الله يعزكم. شوف شوف شوف. تبارك الله، تبارك الله. والله الا لاحظت هذه وجهتي هاد 3 ايام، 4 ايام الاخرانية هنايا في باش يتكاد هادشي. بالنسبة لي كنت كنجي les événements، كنجي direct، صافي كذا شي كاع كذا كذا صحابي، داكشي ساهل. عشت اول تجربه ديالي، كلشي تيتحقق من الناس والناس، كلشي. Please، غادي نصفوا الناس القائمين على هادشي كامل. واحد معنا هذا l'événement هذا، كلشي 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 كلشي، ناس السلطات، كلشي. عاود نصفوا لهم. شكرا لكم يا اخوان بزاف، الله يعزكم، الله يحفظكم. قبل طيب، باقي عزيز ندير معنا interview، ولكن انا نعيط شوية باش la scène، لانه اول مرة كيعيط بزاف. باش نكون كاملين، والاغلبيه ديال ال speakers ما عمر طلعوا في حياتهم شي stage بحال هكا ديال الناس، surtout فهمتي، تقول لك انا في حياتي ما عمرني وقفت مع 10 الناس، 10 ما عمرني وقفت معاهم. كيفاش غتكتب من العالم؟ Impossible. السلام عليكم. وعليكم السلام. الشباب، كنشكركم واحد واحد. هادشي كامل اللي درتو كامل وبارطاجيو ديال الشباب هنا، درنا شي حاجة وحده كنسال انا ك e-commerçant شحال هادي حياتي، وجات الفكرة من عبد العزيز، علاش ال solution ما نشاركوهاش مع الناس؟ الارقام اللي شارك اكرام هي ارقام ماشي ديالو، ارقام ديالو. Oui، كان كنشجعوا الشباب، ويلا نخدموا، يلا نديروا. كاين ما يدار e-commerce، كاين ما يدار. اخوان، انا اللي نبغي منكم هو فهمتي تبقى عينيكم محلولة worldwide. Oui، كنقول لكم الخارج كاين ما يدار فعلا، الخارج is big opportunity. ما شاء الله، افريقيا is coming. واحد 4 سنين، 5 سنين، حتى هي راه فهمتي les infrastructures تيتكدوا في البلدان في افريقيا كاملة. كنقول افريقيا، كندوي على افريقيا كامله. كلشي كيديفلوبا، العالم كامل كيديفلوبا، l'Asie كديفلوبا، l'Amérique latine حتى هي كديفلوبا. يعني راه big opportunity. وبالمناسبه، هادشي راه ماشي خصو زعما راه تنقولوا مزيان تركب شي train، شي موجه طالعه. الموجه في ال e-commerce يلاه باديه دابا، ما تجي تقرب ال US، حتى ال US راه نقول لك راه ماشي سالات، راه حتى يلاه باديه. حتى ال e-commerce ملي كنبقى كنشوف شي حوايج، وعلاش بغيتكم الشباب تبقاو طالعين تمشيو في des événements في دول اخرين؟ مشات لك مع بزاف ديال الناس، بزاف ديال الناس واعرين حاضرين هنايا. Please، واحد الحاجة حتى هي مهمه، ماشي الواعر هو اللي جالس هنايا. يقدر هادو بجوج يتفاهموا، هادو اربعة يتفاهموا، ولكن je suis sûr انا كنت شحال هادي جلست مع جيف بيزوس، غتقول لي شوف، غادي دير تاخذ stocks ديالك، غتمشي ترهنهم للبنكه. انا ما عنديش هادشي، ما ينفعنيش، ماشي في ال niveau ديالي. غادي ينفع شي واحد اللي قريب لي. وبالتالي ديما شوف هذاك اللي قريب لك. الا كنتي كدير خمسة المبيعات، مرة تخدم مرة ما تخدمش، هذاك اللي خدام 60 تيدير 10 المبيعات ديما راه غادي inspire. انت كدير 100 مبيعه، خدام كدير، I don't know، 3000 دولار في الشهر، كون 10000 دولار غادي inspire. مول 15000 دولار غادي inspire مول 10000، مول 30000 غادي inspire تقريبا 5000. ولكن فهمتي، الا كنتي مبتدئ، please خليك غير هذاك اللي قريب. حاجة اخرى الاخوان اللي نقولها لكم هي decision، don't take it personally، ما تاخذوهاش شخصيا. بزاف ديال الناس كيتعطل باش. تياخذ شي décision في حياته تيبقى تيقول وا صافي خليتها نفكر، وراه فعلا ما كيفكرش. الصراحة اللي كنتهرب اللي ما باغيش ناخذ قرار، فهمتي؟ خلي من بعد، خلي من بعد، واخا صافي من بعد تنشوف، ومن بعد يقدر راسي يقرر ليا، وراه راني كنتهرب. هاد الناس هادو كامل اللي حاضرين هنايا خداو ال décision في 24 ساعه. عاد كلما كتبعد كلما ال décision كتقال. كاين اللي البارح نسيت، قسما بالله، عاد تيتصل باللساني. كاين اللي حتى البارح بغى يديسيدي يجلس هنايا. كاين اللي حتى السيمانة اللي فاتت عاد تيقول خويا واش كاين شي ticket VIP، شوف لي شي واحد نشريها بالطوبو. كانوا الناس معروفين تيطلعوا في ستوريات: الاخوان، واش كاين شي ticket VIP غنشريها بالطوبو ولا نتبادل مع الجولد ونزيدو فلوس. كانوا بزاف ديال سميتو décision. الاخوان، مهم الصراحة ديال ال décision. علاش؟ لان انت كتبان، نفترضوا انت باغي تبدا e-commerce، بلا ما نكبر سميتو، كاين بزاف ديال الناس باغي يبدا e-commerce في شي دوله، تيقول وغادي نشوف الشهر الجاي واسعار حاجات، تيبقى هكا الوقت كيضيع، وداك الوقت اللي كيضيع الوقت هو الفلوس. ممكن تجيب الفلوس ولكن ما يمكنش تربط الوقت للاسف، ما يمكنش تربط الوقت عاوتاني. الوقت اهم من الفلوس. فاش يقول الوقت يساوي الفلوس، الوقت اهم من الفلوس. décision الدراري، غادي نقول لك بزاف ديال الناس ناجحين جالسين هنايا. الدرس الاول décision fast. غنقول لك واحد القضية ديالها: جاتك شي حاجه، شي opportunité، I don't know، نمشي هنا، ما نمشيش هنا، واش ندير هادي، ما نديرهاش؟ please دير واحد decision fast. قول ما بغيتهاش دابا وفوتها، ما عمر باقي ترجع تشوف فيها، ولا بغيتيها، بغيتيها دابا وبدا فيها، فهمتي؟ decision fast الاخوان مهم، السرعة في ال decision مهم. هذا مشكل كان عندي، باش نقول لكم زعما راه انا ما عشت سنين بحال هكا. دابا بغيتيها، okay دابا، ما بغيتيهاش، okay دابا، ما تبقاش ترجع تشوف فيها. تبارك الله عليكم الاخوان. ça va brother؟ ça va، بخير، الحمد لله. الاخ ديالنا معاذ عنده واحد القصة زوينه. مرحبا. قول لي اخي معاذ، نبدا معاك من الاول، فين تزاديتي، فين؟ معاذ صداقي، 26 سنة، زاديت وكبرت في خريبكا. خديت الباك ديالي في خريبكا ومن بعد قريت الألماني ومشيت لألمانيا في 2016. شنو اللي في 2015؟ 2016 مشيت لألمانيا. مشيتي لالمان؟ آه. شنو كيفاش انت مشيتي لالمان؟ فاش كنت في الباك صراحة كنت نقلب على شي بلاد أخرى نقرا فيها، صافي. منين جات هاد ال inspiration ديال خصنا نمشيو لاوروبا؟ خويا، شوية من l'entourage مع صافي، كنت upgrade شوية. مشيتي شي لاباس زعما مشيتي لالمان؟ لا، عائلة مغربية، عائلة متوسطة الدخل. واش شنو، مشيتي لالمان، مشيتي لالمان ولا ما كنتيش مشيتي؟ لا، مشيت ضمان الصراحة. ضمان la famille ديالك؟ la famille ديالي في ألمانيا، عندي الأم ديالي في ألمانيا. oui، donc مشيتي لالمان، مشيتي تقرا؟ مشيت قراية، كانت 6 mois ديال اللغة في فرنسا، بعد صافي فاتت 2 ans مشيت. هنا كاين شغل؟ électrotechnique. كيفاش مشات الحياة مع الصراحة صعيبة، ما دوزت جيت أنا تلقى ماشي غادا بزاف مقارنة بفرنسا، أوكرانيا. الحياة؟ ما كاينش غادا بزاف. 2016 كان شوية المتغير شي خدام، donc كان شوية صعيبة ولكن مزيان، expérience جديد. وبديتي كتقرا العام الاول، الثاني، الثالث؟ صافي مشيت دوزت les concours، نجحت في خديت فترة و même temps ديك الخدمة، صافي شي 3 شهور، 4 شهور بديت نخدم. صافي كتقرا 3 شهور كتخدم. شنو هو الشغل اللي خدمتي؟ كنت ما خدمتش، خدمت كلشي كاع اي حاجة تقدر تجي. هذا هو واحد اللي تيجي تسمع العائلة المتوسطة الدخل، فهمتي؟ décision هو اللي صافي فلوس، غادي نخدم، غنخلص البيت ديالي، الخدمة ديالي، donc صافي شي 4 شهور كنت خدام. الشغل ما كاينش شي حاجه، الحياة شنو خدمتي؟ اول ما خدمت بريس، من شنو تنسموه في l'anglais استرباي، تنسموه في l'anglais استرباي. استرباي. صافي، علاش تشارج؟ حقاش هي زعما اساس حاجة تقدر تزرب، خاصك تشري وبالي الزربه تقدر تقدر زعما تدخل مزيان، تدخل مزيان. تدخل مزيان الصراحه، المغرب تدخل مزيان، وانا الصورة ديال الزربه ماشي. ولا واحد القضيه، عاد خدام، كيفاش القضية جات الفكرة ديال e-commerce؟ صافي، بقيت خدام وديما كنفكر خصني ندير شي حاجه، ما كان عندي شي شوية ديال انني خصني نقرا ونخدم و même temps في الصيف التسجيل المغربي. صافي، الحياة الشهر الصيف ضروري التسجيل المغربي تتبعو في العام. واخا ما رسمتش شي خدمه؟ لا والو، ما نبيش عشان congé تتخرج 6 ساعات تخرج الخدمه، ترجع التسجيل المغربي. شحال تضرب في المغرب؟ شحال ما نقدرش، شحال بزاف، ما كانش فيديو، ما كانش كنقطع عليه. كتلاقي فلوس كترجع لالمانيا؟ مرة 2 سيمانات، مرة 3. خرج تعرف على les sellers وتعرفهم براسك. قلت لهم انا صرت هذه 4 سنين وانا خاطر خدمة خدمة خدمه، ولكن اهم حاجة هي ال community. فمعلوم نجي نعرفكم على راسي، وهذا شرف كبير وهذه مناسبة جميلة باش نيت نتعرفوا على راسنا، فشجعوني الله يخليكم. فالمشوار ديالي في الاعلاميات ولا في l'informatique بدا قبل الباك، كانت هواية ديالي. قبل ما نشد الباك كنت نصوب les sites web، كان عندي واحد le site web. بعد الباك مشيت لفرنسا، درت الرياضيات l'université، وكان عندي واحد ال website تندير ال ads، Google Ads. ومن بعد كنت نقول شنو هاد الهواية غادية وتتقوى، وقلت واش نكمل القراية ديالي في الاعلاميات ولا لا؟ من بعد الاجازة ديالي تلاقيت بالغيساني، هادشي تنهضروا على 2006 2007، وبنينا شي حوايج ensemble والهوايه كبرات، تنبغي ندوز الوقت في هذا الشيء. شي تصفيقات الله يخليكم. فبالتالي قلت انا تعجبني الاعلاميات، علاش ما ندوزش فيها كاع الوقت ديالي؟ ومع l'expérience مع الغيساني كنا شي حوايج، وكانت عندنا واحد limite، حيت واخا تعلمت داكشي بيدي في الاول كان خصني strong foundation. والحمد لله ديك الساعات دوزت les concours ديال les écoles d'ingénieurs، دخلت احسن les écoles d'ingénieurs في فرنسا، وتما قويت les connaissances ديالي في l'informatique، وداكشي داز طاير. بالتالي صدقت، وسبحان الله في المشوار ديالي خدمت في الاول في واحد الشركة marketplace، يعني عندها علاقة بال e-commerce، ولكن كانت في ال early stage، كانوا غير ستة الناس. ومن بعد صدقت في واحد الشركة واحدة اخرى، كانوا شي 25 الناس، marketplace في l'e-commerce، وداك الشركة شراتها Etsy، وتنظن كلكم تتعرفوا Etsy، the handmade marketplace. وتما اكتشفت واحد الثقافة غريبة اللي تتخلي ان الناس يخدموا ensemble ويحلوا المشاكل ال complexes بواحد الطريقه، وانسبيراوني واحد الناس. كنت ديما تنقول في راسي حتى انا راه شي نهار غادي انسبيري الناس وغادي نبنيو شي حاجة للمغرب ولا la région ديالنا. في ديك الساعة كنت معلوم باقي en contact مع الغيساني، كنا مازالين تنتعاونوا. في جوي 2016 جات Next Media، وتما انا قررت باش نوجد الدخول. ديالي الى المغرب، وداك الشيء ما تيدارش في دقه واحده، donc دازت شهور على هذا الشيء. وكنت انا مني في Etsy، واخا مني كنت في Etsy كنت نقول خصني نرجع لل entrepreneuriat. ف buildيت واحد startup في فرنسا، ومنها بحال الا درنا واحد الفترة مع Next Media، ومن تما بدينا ن itérer يو على les équipes. فغنحاول نعاود لكم على كيفاش تبنات YouCan من الاعماق ديال YouCan ديك الساعات. Bien sûr، مني سيمو لايف جا عند الغيساني وقال له راه ال entrepreneurs ديال la région ديالنا عندهم واحد المشاكل مع les autres plateformes، اجي نحلوا هاد المشاكل لكاع هاد les entrepreneurs. ومن تما انا عاوتاني joinيت هاد الحلم. ف الثقافة هي من أهم الأشياء، سواء شنو ما تت build، واخا تكون تت buildي راسك ولا عائلة ولا واحد مجموعة أصدقاء ولا partners ولا شي team ولا شي organization ولا حتى شي دولة. ف من الأول كنا عارفين باللي خصنا ن investiو في الفريق وال environment هو الاول. و bien sûr تنبداو صغار وتنبقاو ن itérer يو. فاهم الاشياء هو اننا نكونوا في واحد ال continuous improvement over time. من بدينا YouCan كانوا مشاكل كثيرة في الاول، و اول حاجة قلت لهم كل شيء يقدر déployer la production. ف ملي قلت لهم هاد الهضرة في الاول قالوا لي وايلي، ما يمكنش، غتبقى طيح ال plateforme وداك الشيء. قلت لهم تقدر تطيح في الاول، ولكن هذا c'est le seul moyen باش ال team يكبر ال ownership ديالها ويقدروا ي growيو، لان finalement YouCan ماشي شي website ولا شي petite plateforme، فهو software. ال software كيقدر يكون complexe، وهاد la complexité تت scaleا بال teamwork وبال cognitive load ديال كاع الفريق. فاول حاجه، شكرا، فاول حاجة درناها هو عندنا boutonه وحده باش ن déployer. So اي engineer باش déployer الخدمة ديالو production تيبرك على boutonه وحده، وداك الشيء اللي خدم عليه شكرا، تيخرج لكاع les utilisateurs ديال YouCan وتيشوف الخدمة ديالو live. بحال دابا مثال، ملي تتبغيو ت lancerيو ال advertising campaign ما يمكنلكمش ما تشوفوش les métriques باش optimisيو les campagnes ديالكم. ف اهم حاجة درنا باش minimiserيو ال risque ديال ال failure هو اننا بنينا واحد ال système ديال feature flag. ال système ديال feature flag تيمكننا اننا ن enableيو disableيو شي feature بكل سهوله، ولا ن enableيوها بشوية بشوية باش نتعلموا، ندخلوا في واحد ال feedback loop عاد نطلقوها لكل شيء. فتنعرفوا بلي les serveurs تت investir في ال advertising، فمهم ان ال uptime يكون طالع بزاف. و bien sûr واحد الحاجة مهمة ايضا هي ال observability ولا la culture ديال ال measurement. If you can't measure it, you cannot improve it, right? So بنينا واحد la stack ال monitoring من الاول اللي تتمكننا اننا نشوفوا كل شيء اللي واقع في la plateforme باش نقدروا نحسنوها بطريقة مستمره.